الآن نمر إلى إلقاءات شعرية. معنا الشاعر باينين الحاج، هو تلميذ الشاعر الحاج تويتي بن عبد القادر أطال الله في عمره، حامل عشرين قصيدة في ريبرتواره الشعري، وله عدة مشاركات في عدة ولايات على غرار الأسابيع الثقافية والملتقيات الشعرية الوطنية. شارك في برنامج ليلة الشعراء في التلفزة الجزائرية، واليوم حاضر معنا بقصيدة ثورة الأبطال. مشاهدة طيبة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حضور الكريم، أتشرف اليوم بهذه المساهمة في المناسبة الطيبة طبعا لشهر التراث، وأرفع التحية والتجلة والسجية في هذه الأمسية المباركة كما قلت لشهر التراث. أشكر القائمين على هذه الاحتفالية، طبعا بمناسبة احتفالية بالخمسينية الجزائر، أساهم اليوم بقصيدة ثورية بعنوان ثورة الأبطال، ولكن أهديكم أبيات حول مستغانم وولاية مستغانم فقط قبل أن أقصد الثورة. نقول: سال علينا سال الجيال قضاو وماتوا، سووا الأحفاد شبوا في المعارك شابوا، وسال علينا أما راكبوا والنجوع اللي فاتوا، سووا الشيوخ شبان وصبية تحبوا، سووا الأعلى أصلا نعطيك نعاتو، شايع خبره في البرور شرقه وغربه، نسلم جاهر منين نزعفون السكتو، وإحنا بسكاتنا غالبين ونغلبوا، وإحنا مجاهر فيا ما تلبلان ثبتوا، واللي يبدأ بالخصام خيلو يتعبوا، واللي يعمد للوعر غير يقرأ فتحتو، يبني شواهدو واسموع ليهم يكتبوا، سال علينا وقرأ بالجهار لا تكبتو، وفسر للعدو خليه يعرف ما تضربو، حامي دمنا وعلى النيف نحيا ونموتو، في وقت الفزع قاع نفزو ونهبو، عز مجاهر فشنا عند غيره ماريتو، خمسة خماس دوك حطوا في الظهر رتبو. هذا عن افتتاحية أما القصيد، شكرا. أما القصيد فبعنوان ثورة الأبطال، ونقول: يا ثورة الأبطال جيتك نمجد، وشاتي فيك نقول قصيدة وقصايد، ونخلي صوتي يصدح ويغرد يبكي على الأبطال وأصحاب العهد، نيران الكبدة في قلبي تصهد، يا شعري ما زال غير فيك نراود، لو اتطوعني للثورة نقصد وشواري نبداه من ليلة واحد. أول نوفمبر ما زال يشهد، يبقى في التاريخ والعالم شاهد، هذا اليوم عظيم عنا ونفرد، شعلوها نيران ذي الشعب الصامد، بالله أكبر كلمة نتوحد، كلمة مولانا بها نتاحد، قررت الرجال للثورة تعمد، كفانا استعمار لازم نجاهد، يا فرنسا ما بقى ما نتهدد، ويا فرنسا محال تبقى إلى الأبد، تاريخك سود عنا ومسود، يعرفوه الكل مانيش نزايد. مجازير كثار ما نقدرش نعد، ولساني يعجز في وصف مشاهد، تعذيب وتنكيل ورصاص مسدد، ذا مرمي معطوب ذاك جثة هامد، وهذا من التعذيب جسمه مفسد، لا خرفي لجبال ما زالوا صامد، واللي في الحباس في الأيام يعد، صبر للتعذيب هذاك الأسد، كل يوم أخبر رفلة نستشهد، في الجنة مثواه يحيى للآبد، تبكي الحنانة تبكي وتزغرت وتقول وليدي عندي غي واحد، تبكي الحنانة تبكي وتزغرت وتقول وليدي عندي غي واحد، برجال الثورة نفخر ونسعد، ونوصف محان للجيل الواعد، كيفاش تهجر كيفاش تمرمد، واصبر للتعذيب للمولى حامد، يا لوراس بجاه نوفمبر تشهد، يا لوراس بجاه نوفمبر تشهد، واحكي بالتفصيل بحديث وعاود، على جيش التحرير كي جاك مجند، متحزم للحرب للثورة عامد، واختارك انت كي بدر أحد، أول نوفمبر مازال وشاهد، خبرنا بحديث من كان مساند، وحضن الثوار وأعطاهم عاهد، في سبيل الله جاهد واستشهد، ما عرفنا شي وين قبره يتواجد، خبرنا بالله، خبرنا
خبرنا بالله خبر لا تجحد، تجهد لك جبال ججرة ومساعد وجبال العمور لو تنطى قطرد، والظهرة وكسال وسيدي عابد في جبال تلمسان داروا يد في يد وسال على البابور وجلي راصد سال ابني شقران في معسكر خلد حب الجزائر تحيا للآبد. سال ابني شقران في معسكر خلد حب الجزائر تحيا للآبد، وجبل العصفور يحكي ويغرد ما ينكرش جميل غير اللي جاحد، بوزقزة وكحيل ضربوا النامة وعد مليانة وخميس وسيدي راشد. والجزائر بجبالها كامل تشهد وشطوطها وتلالها وين تمشي قاصد، والصحراء ورمالها بالماضي تسعد تفخر ببطالها في زمان الماجد. وعزك يا شهيد وعزك يا شهيد في القلوب مجرد تموت قلوبنا وتبقى للآبد. ثورتنا ما هيش في كتاب مقيد، ثورتنا ما هيش في كتاب مقيد وما هيش ديوان من عشر قصايد، ثورتنا تاريخ بالنصرة مجد، وثورتنا قسمة من الرب الواحد، خرجنا من كان فينا يستعبد واعطينا برهان يبقى للآبد. ثورتنا ثورة حية تجدد تقراها الأجيال تحفظها لابد، ثورتنا ثورة حية تجدد تقراها الأجيال تحفظها لابد. حب بلادي نار في قلبي توقد، حب بلادي نار في قلبي توقد، وحبها ينازعني في حب الوالد، وحب بلادي نار في بحري تبرد، وحبها ساكني من قبل الآزد، وحب بلادي نار في شعري تهمد وما شفنا شاعر عن وطن وجاحد، وحب بلادي جيش في الذات مجند وما شفنا شي جيش عن وطن وجاحد، وحب بلادي جيش في الذات مجند وما شفنا شي جيش عن وطن وشارد. في الثورة ما زال نمدح ونمجد، لو جات من الدين تراني ساجد، يا سيل نعطيك اسمي ما نجحد، الحاج ولقبي من بويا للجد، باينين ونسبي لمجاهر سند، ساكن بالعطار عزي للآبد. وشكرا على الإصغاء.